من عين المرش حتى البكي وجاي عحربي اعزل بخط الذكي. بتعرف اذا تسلحت بدموع المرا عندك امل اكبر بربح المعركه. بعينيها غلي دمع المرا كل ما بعينيها غلي كل ما عطش ظلوا على قلبي غلي. وبالرغم ما وصلت لنهاية مرحلة مستطيب ومروا على شفافي حلي. الحقيقة بتنجري ما بيوصل الكافر لمرتبة الولي. والشاعر اللي بيحب عين مكحلة معها لأعلى من النجوم بيعتلي. لكن بساحة السروس ومرجلي هجومك علي ما اعتبرته مشكلي. بحاربك بالشعر وبخلي البنات تظلط باسمي وترفع الراجل. من مشرف الدامور يا خيل صالي وقص الجام وقد ما فيك عدلي. وخيالك المحتل احلى منزلي بدو يجي ويركع عتبة منزلي. ومن قبل ما شرع بواب المرجلي يا شعر بدك عن يدي غربلي. بردك العهد الرحيل الاولي يما اذا بتروح لديار البني. ويلي التحدي الشعر داعيني الي عمين يا مغرم بخلق البلبلي. عابوا علي اتفكر انهيل المشكلي وممنوع عادي القوم يتحدى ولي. لكن جبرت بخاطر المتعهدين ومش حاسب حساب العلي والبوهلي. نحن الجنوبيين عمك مش بعاد وإلنا ثلاث سنين عم نلبس حداد. بس لما انهدمت بيوت الجنوب ما افتحت بيتك من حريم ونيلة. كنا أبينا على المكاره والخطوب لولا تمانا بعضنا ووسع الجيوب. وهيدي البسيطة مطرح البتريد جوب بتشوف انها شكل عن باقي الشعوب. ويا ابو علي النقاد مش عالي الدروب وصف الطليعة بالسلام وبالحروب. ودخلك نقل تتوحدوا شو هالذنوب ان كان عيش الذنب مش معقول توب. وتعنتني بالشقلبي فهم التدوب هديان ما بيعرف شروقه من الغروب. وكل من هدم بجنوبكم منزل الجوب وبستقبل رجاله الاساوس بالقلوب. وبيت انفتحته للحريم وللولاد بيصير بيتك مش لسكان الجنوب. الحمل تقيلي وان تزين بتفهمي قفقت كتافك تحت عالحمل وقول اللي كان يلعى زي مع الله يرحمه. استبنى اله الشعر يحكي عن هدى ونترحم وما نضل عن درب الهدى. بخاف ان سرجنا المهر
والشوط ابتدى نزور الانتين صحاب ونشرب عدا النصر بمجالي طيق عليه المدى وخليت صفقة جان حيه بلا صدى ومعداد احمل شاعري هد الكتاف ومع احترامي لزين مش شايف حدا احداشر سنين وبعدك بنفس البوتقة متسلح بخنجر وسيف ومشنقة وبتغف مثل النسر وبترجع تروح من كل وبرة ريش طالع خردقة ممكن من العجرة متحط بسوسني وممكن سمر الرحمن يدخلها غني لكن يا موسى شغلت المش ممكن طول لسانك عبطل مجدك بني صار لك علي بأوس 11 سنة ومعروف نسل وخرجك ما همني والنسر كل ما شر مجناح الرصاص كل ما حلي وزغرط على طموح الدني قلبي نحلي عايشي عاداتها وعاشغلها بتغذي قبل خياتها بتضل تتنقل على زهور الربيع ساينتي للعفران من عسلاتها اوعى منبري ما بنازل المتنقلين تيسر وديني الرجال السادين وان رجت تسمعلي وبرايي تستعين تأمل مواجه لبحور الصاخبين والجو قاتم والرياح معاكسين ومركب بيلوي عالشمال وعاليمين اوعى دبطور ببان جبار وبطين خلف عناده الصاخب العاتيلين ولو ما ثبتوا للتصدي عالخطر ما وصل المركب على الشاطئ بمد قصب صغيرة وسي خيط من سوسة عراني في الدرة وبطهر بحور المعنى والقصيد من سلاطين الكتب والزعبرة شاعر كبير وشهرتي ملو الدني ومنكوب مني وما لها النسجي اهزمتك وخليت الحقيقة اندبني وطماتك وعفوي عتعتيرك جنيه وسامح لك التنظيف بحري تعتني الغادي شريفي وحال تثبت همني بلمواتك عندك وجه بيدلني انك بتلقي الجوهرة وبتلقني يا ضاحت وباتي هدر بالمطحن كبيري عليك تجيب ذكر السلطني عباب قصري فر كل ما شفتني بتوقف سنتا تسأل شو مني ومش بس انت بتنحني تضرب سلام راس العقدة مرطر نبي البحر عربد ودق اخشابها او شد الخطر فيها او اخدها وجابها
لولا ما تتنقل على كتاف المواش عالشط كيف بيوصلوا ركابها مستغبنا تبقى عن الواقع قريب وجايب هشيم واشطاط اللعيب ولولا حصل لك بطش حتى حصل لك بطش انس وجنجيب لا تحاجج ما فيك اهداف وتصيب والمركب الامر مثل امرك عجيب وان ما نقلته للخطر باقي قريب بدو ثبات العزم بالوقت العصيب وغير هيك مالو بالنجا قد ما نصيب وكف التنقل كار فتاح ومعيب عالصبا كم بالحري بعد المشي واسمع كلمي قالها واسمع نفسي من حكم شاعر لبيب عن اختباره قالها وقوله مصيب نقل فؤادك كيف ما شاء الهوى وبيضل ثابت ع وفاء اول حبيب رحنا كل شخص على حدا وبيسألوني عنك اصحاب وعدا بتقلوا الخدود وعليك طوب معود وبالحرب عنده سيف ما بيأذي حدا جايك اعزل سلاح اولى جواد وشو نفع قرع السيف عقلب الجمال اصبعني بكفك عن اساوي وعن عناد هاي شغلة اللي ما بلغ سن الرجال واسأل عني كنت لو هاجم بلاد اترك اثر لوجودها رايب حداد واليوم لما صرت للمنبر عماد وبي ثمرة غيرتي تحت الرماد وبي اللي عنده عطف وقلبه رقيق ما بيسمخ دوده من كفوف الولاد كرسي الي اولو نزلت عن عبي يزعلوا خصوصي اذا كفوفك عليها بطاولوا الارنب اذا حطوها ع كرسي الاسد بيصيح صوت الحق هيدي مش الو غايب من فكرك جنون الوهم شيل ضعفك قبالي ما بيلزم له دليل مش مستحيل تصير شاعر كل جيل بس التشاوف عالفغالي مستحيل رغم اجتهادي وغيرتي اوباع الطويل ارنب الي تعني والي تشاعر دخيل اوعى كل حال الارنب بكرسي الاسد اهون من وجودك على كرسي الخليل